الصالون يعود برهانات جديدة من شأنها تسهيل عمل الفلاحين كتوصيل الأراضي بمتطلبات الفلاحة العصرية الذكية. الهدف تاعنا هو أن نوفروا الكهرباء للفلاحين باش يقدروا يمشوا لي بومب تاعهم ويقدروا كما نقولوا يستغلوا الفلاحه تاعهم مام تكون كما نقولوا في المناطق المعزوله عن الكهرباء. تثمين المنتجات الفلاحيه من خلال تطوير الصناعه الغذائيه والفلاحه الصحراويه والجبليه وكذا الفلاحه الذكيه كنقاط ارتكاز للسياسه الوطنيه للفلاحه. البلاد قائمه فلاحتها وفلاحه تاعها فلاحه. نحوس على هذوك الناس يا فلاح ارواح سلعه البلاد كاينه justement un ensemble de solutions qui permettent l'utilisation raisonnée de l'eau pour bien sûr avoir un meilleur rendement sur le plan de production agricole. صالون لتحديد الاستراتيجيه الملائمه من اجل رفع الانتاج الفلاحي وتطوير مقاومه الزراعات لمشكل شح المياه الذي زادت حدته بفعل التغيرات المناخيه.